بسم الله الرحمن الرحيم. يا مفتح الأبواب، يا حي يا قيوم، ويا مسبب الأسباب، يا فتاح يا رزاق، ويا مقلب القلوب والأبصار، يا رحمن يا رحيم، ويا غياث المستغيثين، يا واجد يا ماجد، ويا دليل المتحيرين، يا قادر يا مقتدر، ويا مفرح المخزونين، يا ظاهر يا باطن، أغثني أغثني أغثني، يا مؤمن يا مهيمن، توكلت عليك يا ربي، يا خالق يا باري، يا رب يا رب يا رب يا الله، يا فتاح يا عليم، يا باسط يا رزاق، يا فتاح يا كريم. فسبحان الذي بيده ملكوت كل شيء وإليه ترجعون. يا مفتح الأبواب، يا حي يا قيوم، ويا مسبب الأسباب، يا فتاح يا رزاق، ويا مقلب القلوب والأبصار، يا رحمن يا رحيم، ويا غياث المستغيثين، يا واجد يا ماجد، ويا دليل المتحيرين، يا قادر يا مقتدر، ويا مفرح المخزونين، يا ظاهر يا باطن، أغثني أغثني أغثني، يا مؤمن يا مهيمن، توكلت عليك يا ربي، يا خالق يا باري، يا رب يا رب يا رب يا الله، يا فتاح يا عليم، يا باسط يا رزاق، يا فتاح يا كريم.
فسبحان الذي بيده ملكوت كل شيء وإليه ترجعون. يا مفتح الأبواب يا حي يا قيوم، ويا مسبب الأسباب يا فتاح يا رزاق، ويا مقلب القلوب والأبصار يا رحمن يا رحيم، ويا غياث المستغيثين يا واجد يا ماجد، ويا دليل المتحيرين يا قادر يا مقتدر، ويا مفرح المحزونين يا ظاهر يا باطن أغثني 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 يا مؤمن يا مهيمن توكلت عليك يا ربي، يا خالق يا باري يا رب يا رب يا رب يا الله، يا فتاح يا عليم يا باسط يا رزاق يا فتاح يا كريم. فسبحان الذي بيده ملكوت كل شيء وإليه ترجعون. يا مفتح الأبواب يا حي يا قيوم، ويا مسبب الأسباب يا فتاح يا رزاق، ويا مقلب القلوب والأبصار يا رحمن يا رحيم، ويا غياث المستغيثين يا واجد يا ماجد، ويا دليل المتحيرين يا قادر يا مقتدر، ويا مفرح المحزونين يا ظاهر يا باطن أغثني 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 يا مؤمن يا مهيمن توكلت عليك يا ربي، يا خالق يا باري يا رب يا رب يا رب يا الله، يا فتاح يا عليم يا باسط يا رزاق يا فتاح
يا كريم. فسبحان الذي بيده ملكوت كل شيء وإليه ترجعون.